بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. كده معاكم المحاضرة بتسجل علشان زملائنا اللي مش حاضرين لايف، وبنكمل الانتراليجينال ثيرابي بارت 2. اتكلمنا على الفايف فلورويراسيل وأهميته، واتكلمنا على الميزوتريكسات وقلنا إنه موجود في الليتريتشر في حالات الكيراتو أكانثوما وفي النيل سورايسيس وكمان في الكيوتينس مالجنسيس كمان مكتوب. فبالتالي حقن الميزوتريكسات والفلورويراسيل مهم في الكومن براكتس، ولازم تتعلم حقنهم لأنهم بيسعفونا في أوقات كتير. البليومايسين كمان من الحاجات الجميلة جدا، والبليومايسين أنا دايما بشبهه بالبوتوكس، وهتعرفوا ليه بشبهه بالبوتوكس دلوقتي. بنستخدمه في الكيلويدز، بنستخدمه في الوورت، في الهيمانجيوما، في الكيراتو أكانثوما، وفي الليشمانايسيس كمان. كل دي الانديكيشنز لحقن البليومايسين. طب هو ليه شبه البوتوكس؟ وانا حطيت الصورة دي علشان هو بيتحط في الثلاجة زي البوتوكس، تمام، وعلشان كمان هو بيتحل، يعني هو بيكون عبارة عن لايفولايزد باودر وبيتحل بالسلاين زي البوتوكس، تمام، وبيتعان في الثلاجة لمدة شهر، يعني بيدنه فاليد معاك لمدة شهر، بعد شهر بيكون الافيكاسي بتاعه تقريبا راح. البليومايسين موجود في فايلز either 15 يونت أو 30 يونت، يعني في نوعين من الفايلز موجودين، وبنحللهم زي ما بنحل البوتوكس كده من 1 ل 5 ملي سلاين، نورمال سلاين، وبيتحط في الثلاجة في درجة حرارة 2 ل 8 سيليزيوس. وطبعا قلنا ان هو الشيلف لايف زي ما هو مكتوب في البوتوكس، تمام، انه يفضل تحقنه اول ما تعمل له تخفيف بالسلاين، او ممكن يدنه معاك up to 4 weeks في الريفريجريتور. حقن البلوميسين من الحاجات الجميله، ولكن السايد افكت بتاعه كمان زي الفايف فلوريوراسيل، حته البينفول رياكشن بتاعه. احنا بنيجي نحقنه للعيان، العيان في الحقيقه بيحس بالام شديده شويه، فممكن تحقن لوكال انستيزيا قبل ما تحقنه. الانترفيرون انا جايب الجدول ده لمجرد التذكره العلميه، لكن في الحقيقه انا لا عمري حقنت انترفيرون، ولا هو حتى موجود افيلبل في الماركت علشان نحقنه، لكن ده الموجود في الادب الطبي فيه، فانا حبيت اجيبه لمجرد يعني الارشفه الطبيه. لكن الانترفيرون احنا ما بنحقنهاش يعني. طيب وات اباوت الفيراباميل؟ والفيراباميل ده الجندي المجهول، دايما منسي. يمكن بعض زمايلنا اللي ما بيشتغلوش اندرولوجي او بيشتغلوا ديرماتولوجي بس هو نسيه. احنا علشان اندرولوجي مايندد واشتغلنا اندرولوجي، فدايما بنستعين بامبولات الايزوبتين في مرض مشهور جدا اللي هو بايروني، مرض بايروني، اللي هو واحد من الحاجات اللي هي بتعمل فايبروتيك بليكس في البينس، وبناء عليه احنا بنحقن المريض بالفيراباميل او بالايزوبتين، وحالات كتير بتستجيب. لكن في الدرماتولوجي فيلد بنحقنه في الكيلويد وفي الهايبرتروفيك سكارز، وبيجيب نتائج برضو جيدة، ويعتبر سلاح معاك جيد تقدر تستخدمه. مش كل الحالات بنستخدم فيها ستيرويدز، بس انت ممكن تستخدم الفيراباميل. طيب الفيراباميل بتحقنه كل 3 أسابيع تقريبا. الأمبول بيكون فيه 2 ملي، كل ملي فيه 2.5 ملي جرام، وده التركيز. فانت بتحقن 2.5 ملي جرام، يعني 1 ملي تقريبا في الليجن، او ممكن تحقن الامبول كله على حسب تعدد الليجنز قدامك مره كل 3 اسابيع. خلاص احنا كده خلصنا جزء الفارماسيوتيكال انجكشنز، الحاجات الادويه اللي بنحقنها في الاوت بيشنت كلينيك. وهنيجي للميزوثيرابي، والكل بقى يصحصح معايا في موضوع الميزوثيرابي، لان ده يعني في الحقيقه ما بيتشرحش بشكل جيد حتى في الجامعات. الترم ده عليه اختلاف كبير، ما فيش اجماع علمي على الميزوثيرابي حتى الان.
بس برضه لازم نبقى عارفينه ونحطه بشكل علمي وبمنطوق علمي وبممارسة سليمة، لأن هو بيمارس طبعا في العيادات، فلازم تمارس على بينة. كلمة ميزوثيرابي بشكل عام هي عبارة عن intradermal injection لvariable mixtures من بقى هرمونز لفيتامينز لانزيمز أو bioactive substances بشكل عام في little quantities. دي فكرة الميزوثيرابي أو light concentrations، بمعنى إن هو يعتبر واحد من البايو انجكتابلز. أنت بتحقن كل الليلة دي مجمعة كده في أنسجة حيوية مباشرة، عايز توصل للهدف بتاعك بدون ما تمشي في البلاد سيركيوليشن. طيب علشان كده هو يعني احنا مش هنحقنه بقى، عفوا مش هنقول عليه انترا ليجنال، هو انت بتعمل انترا ديرموثيرابي لان انت بتحقن في الديرمس مش بتحقن في ليجن، مظبوط كده. فعلشان كده ده مصطلح افضل شويه اللي هو الانترا ديرموثيرابي. طيب ده عمنا ميشيل باستور، تمام. دكتورة رانيا بتتكلم على الصوديوم ستيبوجلوكونات. يس، احنا بنحقن الصوديوم ستيبوجلوكونات فعلا في حالات الاشمنايسز. يمكن انا ما سلطتش عليها الضوء قوي لانه يعني هو مش اوف ميجور انترست لمعظم الاطباء المصريين. احنا طبعا لازم نبقى عارفين الاشمنايسز وهاو تو ديل، ويمكن الناس اللي بتشتغل في المستشفيات العسكرية هم أكتر ناس بيشوفوا الإشمانيسيس، يليهم المستشفيات الجامعية. لكن المستشفيات العسكرية علشان العساكر اللي بيخدموا على الحدود تحديدا في سيناء هم اللي بيصابوا أو عرضة للإصابة بالإشمانيسيس. لكن في الكومن براكتس مش بنشوفه كتير، يعني أنا ما بشوفش الإشمانيسيس كل يوم. انا لو شفت لي حاله كل كام شهر يبقى كتر خير الدنيا. الاشمنايسز طبعا of more importance و of more concern للاطباء العراقيين والاطباء الشوام السوريين، بيشوفوا ده كتير بالذات يعني في حلب وفي بغداد، ويمكن في الأردن برضو بتبقى في حالات كتير في البادية في الأردن. احنا في مصر في سيناء، في ليبيا ممكن برضو زمايلنا في ليبيا بيشوفوها. لكن احنا في وادي النيل مش قوي، مش كتير نشوف حالات الاشمنايسيس، يمكن اكتر في سيناء وممكن في صحراء الصعيد شوي، او في الظهير الصحراوي لمحافظات الصعيد نشوف شوي. لكن طبعا الاشمنايسيس مهمه وحقنها بالصوديوم ستيبوجلوكونات مهم. نرجع بقى نكمل. الراجل العبقري ده، الراجل الفرنسي اللي قدامكم في الصورة، وهو بيستخدم حاجات أعتقد هي ما زالت حتى الآن إحنا بنستخدمها، نفس المناظر دي إحنا بنعمل ده. المسدس اللي في إيده ده حاجة شبه الميزوجن كده اللي إحنا بنجيبه في عياداتنا وبنستخدمه. والحاجات اللي في إيده التانية دي اللي هي بتوزع فكرة الأواني المستطرقة كده، وبتوزع الأكتيف سابستانس بالتوازي في كل انبوت في كل سيرنج انبوت يعني. فالحاجات دي ستيل حتى الآن احنا بنستخدمها في عياداتنا. وهو سنة 52 ميشيل بستور هو اللي اخترع الترم ده وعمل القانون ده. فبالتالي احنا لازم اذا هنشتغل ميزوثيرابي هنتقيد بقانونه اللي هو حاطه، ولازم تبقى عارفه. ما ينفعش تشتغل ميزوثيرابي كده. طب ايه قانون ميشيل باستور ده؟ يعني ايه اللي قاله؟ قال ان انت هتحقن مادة لازم تكون الوباثيك لايت، ولازم طبعا بارنترال يعني حقن، وبولي فالنت، وريجونالايزد. دول الخمس حاجات اللي لابد ان هم يتوفروا في حقن الميزوثيرابي. يعني ايه؟ يعني ايه الوباثيك؟ الوباثيك موجود يعني معناها الحاجة اللي انت بتحقنها تكون موجودة في الفارماكوبيا اللي هو دستور الأدوية. يعني هيجي لك حضرتك مندوب الشركة بتاعت الميزوثيرابي
هيقول لك إحنا عندنا الفايل دوت عبارة عن فيتامين سي ليكوريتش اكستراكت مش عارف إيه مش عارف إيه مش عارف إيه إن أ كوكتيل. وعلى فكرة ده صح جدا، ده هو الميزوثيرابي لازم يبقى بولي فالنت زي ما هنتكلم دلوقتي. ممكن يجي يقول لك ده في مادة اكس ال واي مش عارف ايه حضرتك، والمادة دي ليها فوائد كتير في كذا وكذا وكذا وكذا. هل انت هتحقنها اعتمادا على انها مادة جديدة او شركة لها سمعة او شركة انت تثق فيها، ولا تقول له لا حضرتك لازم المواد دي تكون الوباثيك؟ طب يعني ايه الوباثيك يا دكتور؟ يعني تكون موجودة في الفارماكوبيا. يعني ايه الفارماكوبيا؟ يعني دستور الادويه. حضرتك عندك دساتير الادويه، طبعا على راسهم دستور الدواء الامريكي ودستور الدواء البريطاني. افتح فيهم وشوف هل الدواء ده له ذكر في الدساتير دي ولا اختراعات. فاحنا مش هنحقن اختراعات، احنا هنحقن ادويه مسجله في الايه، في الاوفيشال فارماكوبيا. لايت يعني ما اقدرش احقن تركيزات عاليه. مش ما اقدرش، ده غلط، ده خطأ، ده خلاف قانون ميشيل باستور. انت حضرتك لازم تحقن بتركيزات دايما اقل. شوف قرص الفيتامين سي، قرص الفيتامين سي لما تجيبه من الصيدليه بيكون فيه 1 جرام فيتامين سي. هل هتحقن انت امبول فيه التركيز ده او فايل ميزوثيرابي؟ ده انت بتلاقي الفيتامين سي مكتوب عليه في الميزوثيرابي تركيزات 5% و10% وماكسيموم 20%. يمكن عمري ما شفتش فيتامين سي في ميزوثيرابي اكتر من 20%. فبالتالي لازم دايما تبقى اوف لور دوزز، ما ينفعش يبقى الدوزز هنا عاليه او قويه جدا، لان ده خلاف قانون الحقن الموضعي. طيب وبارنترال يعني ما ينفعش يجي حضرتك مندوب شركه يقول لك اصل الميزوثيرابي ده ما بيتحقنش. امال ايه حضرتك بيتشرب؟ يقول لك لا اصله بيتفرد كده على الديرمابين. هتقول له حضرتك انا ما عنديش مانع، بس ده ما اسموش ميزوثيرابي. الميزوثيرابي هو شيء لابد ان يكون معدل الحقن. الحقن على طول احقنه، سواء احقنه كونسنتريتد او اخففه. في بعض المصنعين يقول لك انا هحقن لك حاجه كونسنتريتد شويه، بس انت تاخد 1 ملي مع 1 ملي صلاين مثلا. ده ممكن، لكن في النهايه انا هحقن. طيب لو جالك حد قال لك ده ميزوثيرابي ما بيتحقنش، مش غلط، بس انا اعتقد يشيلوا منه اسم الميزوثيرابي. يبقى انت ممكن تستخدم ادجuvant مساج، يعني بايو اكتيف سابستانس، ممكن نحط عليها اي مسمى، لكن مش هنسميها بقى في الحالة ديت ايه، ميزوثيرابي. مش هنسميها هذا الاسم يعني. علشان كده لما نيجي نحقن حاجة لازم نتأكد من تعقيمها ومدى ان الحاجة دي ليها تعقيم او ستيرلايزد او مش معقمة. يعني ما ينفعش احقن حاجة ما فيهاش مش ستيرايل، مش متصنعة في منطقة عقيمة زي الفايلز بتاعت المضادات الحيوية كده. هل يقبل فيها ان ممكن نحقن حاجة مش معقمة؟ دي طبعا مصيبة. وللي متابعني على الفيسبوك، انا كنت مره حطيت بوست كده على الفيسبوك مره كان مهزله ان الميزوثيرابي يعني طلع فيه مستعمرات فطريه. كان حاجه في قمه المهزله يعني. بولي فالنت اللي هو الفكر اللي هو تقريبا موجود في معظم مصنعين الميزوثيرابي، اللي هو يبقى ينفع في كذا حاجه. يعني الميزوثيرابي اللي هحقنه في الوجه ده ينفع للوايتنينج وينفع للريجوفا جوب او للريجوفينيشن. واخر حاجه ريجيونالايزد، وده اكيد يعني انا هحطه في حته معينه او جزء معين. يعني احقن في الوجه، احقن في الدبل تشين، احقن في مكان يمين او مكان شمال وهكذا. الكاميرات يا جماعه، الناس اللي مشغله الكاميرات. دكتورة أماني بتقول إيه الأنواع اللي ممكن نحقنها مثلا كميزوثيرابي؟ اسم الشركة؟ لا، شركة إيه حضرتك؟ إحنا هنا بنشرح علم، مش هنقدر نقول لك على أسماء شركات. إحنا هنا بنقول علم. افهموا علم الميزوثيرابي وافهموه كويس وبعدين طبقوه بقى مع نفسكم. الانديكيشنز، إحنا بنحقن ميزوثيرابي في حالات إيه؟ في حالات السيلوليت،
في حالات الريجوفينيشن، في الالوبيشياز عموما بنستخدم فيها الميزوثيرابي، الاسترايا والرينكلز والسكارز. طيب كلام محترم. الكونترا انديكيشن، وده مهم تفهمه طبعا، لانه نادرا اما نلاقي حد ما يحقنش. يعني بنشوف دكاتره، يعني والله بشوف patients جايين لي كتير جدا في العياده ومحقونين، مش عارف يعني الاقي حتى ناس بريجننت وبيتحقنوا. طب ازاي؟ طب ازاي هي بريجننت وهتحقنها؟ هل انت دارس تأثير المادة اللي هتتحقن دي ونسبة السيستميك ابزوربشن فيها يبقى كام وتأثيره على الفيتس؟ وهل ده انت دارس الكلام ده او احنا دارسين او عندنا دراسات؟ طبعا لا، فبالتالي ما تحقنش. احنا ما بنحقنش الكاردياك بيشنتس، تحديدا العيانين اللي عندهم كاردياك اريزميز. وليه؟ هقول لكم كمان شويه. لانه اكيد في من ضمن المكونات اللي موجوده جوه الميزوثيرابي حاجات تاثر على الهارت ريت، بالذات الحاجات اللي بتستخدم للسيلوليت والفات ديسبرشن كوكتيلز دي. الحاجات دي فيها حاجات كتيره جدا بتاثر على الهارت ريت زي ما هنشوف دلوقتي. كمان الرينال ديس اوردرز، الناس اللي عندهم ديس اوردرز اوف ميتابوليزم عموما زي الدايابيتس، بريجننت او لاكتيتنج وومن، بيشنت ويز كانسر، يعني طبعا ده ما يتحقنش حتى ايثيكالي، او ان البيشنت يبقى عنده اي الرجيك رياكشنز للكوكتيل. طيب هتحقن ازاي؟ يبقى احنا فهمنا يعني ايه ميزوثيرابي، وقانون ميشيل باستير اللي حطه ده، وازاي تطبقه شرحناه، فعشان كده تطبق انت بقى في الحاجات اللي هتشوفها في العيادة او كده. طيب تحقن ازاي؟ احنا الحقن عندنا في 3 تكنيكس، في بابيولار تكنيك، وفي نباج تكنيك، وفي تكنيك اسمه بوينت باي بوينت. طيب واحدة واحدة كده. البابيولار تكنيك معناه ان انت بتحقن فيري سوبرفيشال، يعني ساعات بنحقن انترا ابيديرمال او انترا ديرمال، والديرمس هنا بيكون في السوبرفيشال ديرمس. فعلشان كده الدبس بتاع النيدل بيكون يا دوبك 1 أو 2 مليمتر، وبتدخل بزاوية 30 درجة علشان تعمل بليب وتشوف البليب بعينك. يبقى ده اسمه البابيولار تكنيك، لأن في بابيول بتتكون immediately after injection. ده أول تكنيك، وده التكنيك الاشهر في الحقيقه وبنستخدمه في معظم الحالات. في النباش تكنيك. النباش تكنيك معناه ان انت بيكون في كونتينوس بريشر على السيرنج مع تحريك سريع للسيرنج. يعني انت ايدك دي على طول كونتينوس بريشر، دايما بتضغط وانت بتحرك بسرعه، فبتعمل مالتيبل بانكتشر للسكين، وبالتالي الماتيريال بتدخل جوه على قد ما تقدر. الدبس هنا بيكون اعمق شويه، مش سطحي قوي زي البابيلر، يعني سنه مور ديب، وبتحتاج كميات اكتر من الماده. يعني انت لان النباش تكنيك بيهدر كتير من الماده، يعني مش هتقدر بقى تظبط الكميه اللي هتحقنها، بتاخد كميه كبيره وتبدا تشتغل ريجونال كده، وبعدين تعمل مساجنج على المنطقه. او البوينت باي بوينت. البوينت باي بوينت مقصود ان انا هحقن ديب انتراديرمال، يعني عكس الايه البابيولار الى حد ما. البابيولار يا انترا ابيديرمال يا انترا سوبرفيشال ديرمال. البوينت باي بوينت لا، ده انا بدخل بالنيدل عميقا، علشان كده انت ممكن تدخل بيربنديكولار على السايت اللي هتحقن فيه وتحقن كميه، فبتستهدف الديب ديرمس او الهايبوديرمس او السبكيوتس. فبالتالي البوينت باي بوينت فيه الفات ريدكشن ثيرابي اكتر حاجه بنستخدمها. طيب وعلشان كده انا هبتدي باللوكالايزد فات ريدكشن ثيرابي او حقن ما يسمى بالميزو لايبوليسيس. طيب البرايمري انجريدينتس اللي في معظم الحالات بنستعين بالفوسفاتيدايل كولين والإليكارنيتين والبروكاين. وهنا بقى يبتدي القلق شويه. هو البروكاين ده ايه؟ ارجعوا للفارما وشوفوا تأثيراته المتعددة. وكمان بص بقى السكندري انجريدينتس، ده انت عندك الكافيين واليوهمبين. لو تفتكروا اليوهمبين ده الالفا ادرينرجيك بلوكرز، والامينوفيلين اللي هو يعني ممكن يسرع دقات القلب.
فبالتالي ده مهم. فعشان كده احنا بنقول الحاجات دي ما تتحقنش لمريض كاردياك، تحديدا الناس اللي عندها اريزميا. والكافيين طبعا والاستيمولاتوري افكت بتاعه، فكل الكلام ده مهم. دي البرايمري انجريدينتس ودي السكندري انجريدينتس. طيب السيشن بروتوكول عادة بيبقى كل اسبوع 2 3 او 4 مع النشاط الحركي للمريض ومع الدايت، علشان يبقى العيان نقدر نقول in a burning state. اي فات لايبوليسيس يبدا يحصل، يعني يبدا العيان يحرق الفاتس دي، ما ترجعش تتراكم في مناطق تانية حتى. فبالتالي البروتوكول بشكل عام انا جايبه لك اختصارا اهو، تقدروا تاخدوا سكرين شوت للبروتوكول ده. انت بتنزل بعمق هنا كبير، انت عايز توصل للهايبوديرمس او السبكيوتينس تيشوز، فبتستخدم البوينت باي بوينت تكنيك، والانجكشن سبيسنج بيكون 2 سنتيمتر بين each injection point. الاماونت اللي بتحقنها بتعادل 0.2 ل 0.4، والانجكشن تكنيك زي ما قلنا بي باي اللي هو بي بوينت باي بوينت. والتوتال اماونت ما بنعديش ال 20 سي سي علشان ما نوصلش للماكسيمم دوز اللي لسه شايفينها في الشريحه اللي هي 2500 مللي جرام في السيشن الواحد. فبالتالي انت بتشوف الفايل اللي معاك فيه قد ايه بي سي، ما بتحاولش اللي هو الفوسفاتيدايل كولين، وما تحاولش تعدي اكتر من 2500 مللي جرام منه في السيشن الواحد. طبعا الفات بيرنينج ميزوثيرابي في الحقيقه له تاثير، بنشوف له تاثير كويس جدا، بس انت لازم تبقى سيلكتيف وهايلي سيلكتيف ان يور بيشنت. يعني مش اي عيان عايز يعمل لايبوليسيس تقول له يلا. بنشوف اعلانات كتير غير اخلاقيه، غير اخلاقيه في الحقيقه، تقراها كده دايما في اليوفط: تخسيس منطقه معينه من 10 سنتيمتر لمش عارف قد ايه في الشهر الواحد، وتعالى وحقن، وتعالى الله يخليك يا دكتوره رانيا شكرا، وتعالى اعمل وتعالى سوي. طبعا ده كله غير اخلاقي. انت لازم تبقى هايلي سيلكتيف ان يور بيشنت. اول حاجه انا شخصيا ما بختارش العيان الاوبيز. هتعمل له ايه ده؟ ده هو العيان لازم يبقى سليم الى حد ما، بس عنده منطقه معينه ريسيستنت الفات فيه، او الفات ما بيتحرقش بسهوله، او يقول لك انا بلعب تمارين يا دكتور، او انا يا دكتور مش تخينه بس بطني فيها فاتس او كده، وتبدا تحقنه فيها. كمان لازم ان المريض يكون زي ما قلنا الميتابوليزم بتاعه سليم. ما تحقنش عيان دايابيتك، ابوس ايديكم. بنشوف عيانين دايابيتكس كتيره بيروحوا يحقنوا الفات لايبوليسيس، وهذا ما يعني لا يجوز، ما ينفعش. طيب الكونسيدريشن تاني بص، تاني بعيد، ارجوك ما تحقنش ست حامل او مرضع، ارجوك ما تحقنش حد دايابيتك، ما تحقنش اي عيان عنده اوتو اميون ديس اوردر. يعني اي اوتو اميونيتي ده ابسوليوت كونترا انديكيشن، لان المناعه بتاعت الناس دي اصلا ملخبطه، وجهاز المناعه مش ناقص، هتحط له حاجه ممكن يحصل معاها تفاعل، فبالتالي تبقى المشكله مشكله كبيره. الموربيد اوبيزيتي، هتجيب عيان تخين قوي تحينه فين ده؟ فكل دي كونترا انديكيشنز للحقن. آه، احنا ساعات بنحقن الاي فات بادز، بس بص بقى، هو نقدر نحقنها، نقدر نحقنها طبعا. الموضوع يعني حالة زي دي لو في فات بادز، ما هو حل من اتنين: يا ممكن نحاول بالميزو لايبوليسيس، يا هيعمل جراحة علشان يشيل جزء من الفاتس دي. والفاتس اللي بيتشال بتبقى تقريبا 0.5 جرام، كمية قليلة جدا، لكن بيكون لها تأثير قوي في المنطقة دي. والعمليات دي طبعا بتبقى مزعجة ومحتاجة جراحين شطار قوي علشان يشيلوا نسبة من الفات وما يسيبوش أثر للجرح اللي اتعمل. فبالتالي الاي فات بادز ممكن نتعامل معاها، بس بشرط
ان انت تسلكت العيان. يعني لازم عيان يكون عنده فعلا اي باد فات، ما يكونش مجرد رينكلز او ما يكونش مجرد بافينس عادي او غير عادي او اديمه او كده وتحقنه. فانت لازم يكون ريل فات هرنيشن. طيب نحقن قد ايه؟ الصوره قدام حضراتكم اهي. هنحقن بوينت باي بوينت، بس الدبس هنا هيبقى طبعا تقريبا 2 او 3 ملم، وبنحقن 0.5 كحجم فقط، 0.5 ملي، بتوزعهم بالمنظر اللي انا كاتبه ده، 0.1 ناحيه الميديال كانسس، و0.1 ناحيه اللاترال كانسس، و0.3 في الايه، في الانترميديت بارت. وطبعا الكوكتيل اللي هيحقن هنا لازم يكون فيه البي بي سي تركيزه قليل، تركيزه 100 مللي جرام لكل ملي، ما يكونش تركيزات اعلى زي ال 500 او كده. ولو التركيز عالي انت ممكن تخففه بالسلاين، وبيحبوا قوي يحطوا البروكايين 2% علشان الاناثيتك افكت والفازو كونستريكتيف افكت في المكان ده، يعني بيقال ان هو بيكون نتائجه افضل شويه. السايد افكت طبعا انت هنا الجنرالي لما بتيجي تحقن انت ممكن يحصل بيرنينج بين افكت، ممكن يحصل برويزس تندرنس. العيان اللي ممكن يجيله فيجال ريسبونس، واتفقنا ان احنا لازم تفرق الفيجال ريسبونس او الفيجال اتاك او الفيجال سينكوب او النيوروجينيك شوك، كلها مسميات لشيء واحد عن الانافيلاكسس. وقلنا ان العيان ده بيدوخ وبيتعب وهو بيتحقن، بس الهارت ريت بتاعه بيبقى ايه؟ تاكي كارديا ولا براديكارديا؟ براديكارديا. والبلاد بريشر بيكون واطي، في برضه بلاد بريشر واطي، لكن الاير واي بريثنج كلير، مفيش مشكله. فبالتالي ده ما بيكونش اللي هو الانافيلاكسس. الانافيلاكسس عيان ده بيسكريت، العيان بتسمع اصوات عجيبه في الرئه، ممكن تلاقي له يورينيشن ودياريه وحاجات عجيبه كده، وتاكي كارديا او ما فيش فيلت بالس، وده طبعا لازم له ادرينالين. الهيماتوما والنيكروزس والابسس والهايبر بيجمنتيشن، كل دي مشاكل بنشوفها من حقن الميزوثيرابي، بالذات البوينت باي بوينت. البيبر دي عجبتني قوي وجميله، وتقدروا تجيبوها من على جوجل وتقروها، اللي هو حته الكيوتينس foreign body granulomas associated with lipolytic cocktail. Who is the enemy? Mesotherapy or drugs injected. يعني الفكرة البيبر دي عجباني قوي. هو الميزوثيرابي as a whole as a technique هو المشكلة، ولا اللي انت بتحقنه؟ اكيد من وجهة نظري يعني اللي انت بتحقنه، يعني تصنيعه متصنع ازاي، هل عليه اي اضافات مش موجودة على البامفلت بتاعه او في الانسرتد انفورميشن اللي جايه مع الفايلز، ولا مشكله كبيره موضوع الميزوثيرابي ده تصنيعيا. يعني الصناعات الدوائيه فيه اعتقد لو تطورت شويه هو كفكره علاجيه رائعه جدا. الريجوفينيشن بقى، ريجوفينيشن يعني اكل عيشكم واكل عيشنا احيانا كتير، النضاره. انا عايز اعمل نضاره في وشي يا دكتور، انا عايز احقن ابر نضاره. طيب فكرة النضارة إن أنت بتعمل دايركت انجكشن في الديرمس لبعض المواد اللي تعمل هايدريشن، تعمل ريفيتاليزيشن، تعمل بيتر تونينج، تعمل فيرمينينج للسكين بتاع العيان. أدي مفهوم النضارة. ودايما مفهوم النضارة بيطلب في الفيس والديكولتاج والنك هنا والهاندز، لأن هو دي الحاجات اللي بنتعامل بيها مع البشر يعني. فطبعا يعني بتبقى اوف مين كونسر. طيب الكوكتيلات اللي فيها نضارة ايه؟ يا دكتورة بسمة، انا يعني حضرتك بتسألي وعايزاني ارد على الاسئلة وانا بشرح. احنا ممكن نخلي الاسئلة الاخر لان انا عيني ما بتجيش على الشات قوي، بس يعني ماشي. يعني في سؤال ايه الانواع اللي ممكن نحقنها، اسم الشركة طبعا ما ينفعش نرد.
ازاي اتاكد انه دهون تحت العين؟ هو ايه اللي ازاي؟ ما في بالبيشن، انت هنا بتبلبيت، ما هو البالبيشن ده اللي بيعرفك اذا كانت دي دهون ولا اديمه. ده سؤال الدكتوره رحاب. بس في الدكتوره بسمة lipolysis is really effective and what about that it induce fibrosis in adipose tissue and cause its size reduction not lipolysis. أنا لسه قايل من شوية من مساوئ الحقن إنه ممكن يحصل فايبروزس فعلا، وممكن يحصل فورين بودي رياكشن. وأعتقد البيبر ديت ردت على سؤالك، هو is the enemy الميزوثيرابي ولا drugs injected؟ أنا بقول لك الفكرة أنت حقنت إيه. لما نيجي بقى للمين انجريدينتس بتاعت النضارة، احنا بنحقن الهيالورونيك اسيد، بنحقن الفيتامين سي، وبنحقن يعني مينرالز وكو انزيمز وحاجات كده. طبعا الهيالورونيك اسيد ده هو اشهر كومبوننت موجود في كوكتيلات الميزوثيرابي. معروف جدا بالهيجروسكوبيك افكت للهيالورونيك اسيد، ان المولكيول ده بيريتين ووتر انسايد ذا تيشوز في الحقيقه. ف يعني ما اعتقدش في ميزوثيرابي ناجح بدون هيالورونيك اسيد. هتحقن ازاي النضاره بقى في الوش؟ طبعا اكيد هتستخدم البابيلر تكنيك. انا شخصيا النباش تكنيك ما بعملوش قوي، ما بعملوش خالص في الحقيقه، بيهدر في المواد. بحس انه يعني ما بنعملوش الا لو هتعمل اذر بروسيدر معاه زي سي او 2 ليزر او حاجه. يعني لو بعمل انا فراكشنال سي او 2 ليزر وات ذا سيم تايم انت عايز تحط ميزوثيرابي، فتعمل النباش تكنيك، لان الماده المهدره انت بتقدر تعمل بيها مساجنج، وعن طريق المايكرو تشانلز اللي اتعملت بواسطه الليزر تقدر تعمل ترانس ابيديرمال ديليفري سيستم وخلاص. لكن بدون associated lasers او ديرما بين او حاجه زي كده ما بنعملش نباج، نعمل بابيولر على طول علشان المريض يستفيد حقيقه بالماده دي وتدخل كلها. فطبعا هو البابيولر تكنيك احنا شرحناه. في الالوبيشيز كمان احنا بنستخدم الالوبيشيا علشان الانجريدينتس دي ممكن يكون فيها مثلا حاجه زي الفيناسترايد، يعني تقدر تعمل انهبيشن لل5 الفا ريدكتيز، المايكرو سيركيوليشن، الهير فوليكل ستيميوليشن. كل دي اهداف للميزوثيرابي في حالات الالوبيشيا، بالانجريدينتس بقى اللي موجوده زي البايوتين، زي البانسينول او الفيتامين بي 5. كل الحاجات دي ممكن تعمل الاهداف الثلاثه دول: بايوتين، زنك، الفيناسترايد، الديوتاسترايد، المينوكسيديل. كل ده حاجات موجوده في الكوكتيلز بتاعت الهير. البايوتين انت لازم تبقى فاهم البايوتين ده بيعمل ايه في الهير يعني. ده حتى العيان بيروح يجيب اقراص البيوتين وياخدها من دماغه. هو مهم جدا في الكربوكسيليشن، وده كوفاكتور في الفاتي اسيد بايوسينثيسيس اللي هو مهم في البالب بتاع الهير. يعني البالب بتاع الهير فيه هايلي ميتوتيك سيلز. الهايلي ميتوتيك سيلز دي اللي هي بتبقى عباره عن ميزنكايمال ديبوزيتس اثناء الامبريولوجي ده او الفيتس ديفلوبمنت. بيبقى الهير فوليكل عباره عن ميزنكايمال ديبوزيتس مع ابيثيليال ريسيشن، دي جايه كده وده جايه كده، فيبدا يحصل تكوين الهير فوليكلز والخلايا اللي هي سريعه الانقسام. الزنك كمان بيعتبر نون ستيرويدال انهبيتور لل5 الفا ريدكتيز انزيم. كمان انت عندك هنا البانثينول واهميته، لدرجه ان في ناس بتجيب انابيب البانثينول. طبعا هي مش موجوده عندنا في الماركت المصري، لكن بتتباع في اسواق مختلفه من العالم وفي اوروبا. بيجيبوها وبيكسروها ويحطوها على الهير وبيعملوا بيها مساج، والنتائج في الحقيقه بتكون كويسه. وفي ناس حتى ايفن بتاخدها اي ام انترا ماسكولار، وبرضه
بيقولوا ان اللي هي ليها نتائج كويسه. دور الايفيدنس بيزد ساينس هنا مش واضح. كل دي ترايلز، كل دي ترايلز. احنا محتاجين علشان نقول ان في evidence based science لازم تعمل دراسات على عدد كبير جدا من العيانين ونتابعهم بعد كده، وتوحد المصنع اللي بيصنع بحاجة واحدة، مش شركة اكس الاسباني ولا شركة ار الفرنساوي. يعني محتاجين شوية. التكنيك طبعا في الهير انت بتحقن برضو بالبابولار تكنيك، ممكن تحقن في النباج كنباج تكنيك لو هتستخدم ديرمابين مع الهير او في السكالب. لكن يبقى البوينت باي عفوا البابولار او ايفن في السكالب ممكن بوينت باي بوينت كمان، لان الهيرب يبقى ديبلي امبلانتد في السكالب، بيوصل احيانا للسب كيو، فمش هتلتزم حرفيا بالبابولار تكنيك اللي هو السوبرفيشال قوي ويعمل بلب في السكالب. مش هتلتزم بده في كل المناطق. المناطق اللي تحس ان هي فيلاس هير شويه خليك سطحي في الحقن. المناطق اللي هي فيها تيرمينال هير قوي لا، انزل اغطس بسن السرنجه شويه، لان هو الروت بتاعها تحت في السب كيو. مظبوط. في سؤال الدكتوره حنان بتقول لي what about stem cell in her؟ هو انهي نوع من الستيم سيل؟ يعني انت تقصدي الالوباثيك ستيم سيل بتاعتي انا كمريض؟ يعني انت هتاخدي مني انا ستيم سيلز وتعملي لها ان فيترو كالتيفيشن، وبعدين تقومي واخده السسبنشن بتاع الان فيترو كالتيفيشن ومحقنينها في السكالب؟ هو ده اللي تقصديه؟ ولا مصيبه لا تكونوا بتسالوا على الميزو اللي اسمه ستيم؟ ده تبقى مصيبه. مفيش حاجه اسمها ستيم سيل جاهزه. الستيم سيل انت بتحقنها من العين نفسه، بتاخدها منه هو، من البون مارو. بنيجي نعمل ترافاين كده في الانتيريور سوبيريور الياك بوينت دي، وبعدين او انتيريور سوبيريور الياك سباين دي، وبعدين لا ستيم سيل بتاع الشركات ايه، لا لا لا، مفيش كده، مفيش كده. حضرتك مفيش شركه هتيجي تقول لك دي ستيم سيل. ستيم سيل بتاعت مين؟ احنا ما بنحقنش ستيم سيلز في الهيومن الا الوباثيك منه هو. يعني اخد ستيم سيل من حضرتك، اخدها من البون مارو واعمل لها كالتيفيشن في الان فيترو في المعمل، وبعدين اقوم واخدها وحقنها في المكان اللي انا عايز اعالج بيه بقى. والستيم سيل از ثيرابي ستيل اندر ترايلز. يعني احنا حضرتك وممكن نحضرها من الدهون، بس الستيم سيل لو اتحضرها من الدهون على هيئه نانو فات انجكشن ولا حاجه ماشي. لكن يا دكتوره بسم، يا دكتوره بسم، واحده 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 واحده، علشان انتوا خلطتوا الامور في الستيم سيل، الدنيا بقت داخله كده. الناس اللي بتقصد الستيم سيل اللي جامد بعد دي، ما فيش حاجه اسمها ستيم سيل جامد بعد، دي جروس فاكتورز. جروس فاكتورز جايه من ستيم سيل. الستيم سيل دي مخلقه بايو سينثيسيس في مصانع معينه واخدوا منها جروس فاكتورز ماشي، وان كان ده اوف ايثيكال كونسيرن. هي الستيم سيل اللي انت خدت منها الجروس فاكتورز دي بتاعت مين؟ بتاعت بيتر ولا مايكل ولا؟ يعني عليها ايثيكال كونسيرن. انا شخصيا ما بستخدمش ده. في ناس بيجيبوا ويقول لك لا احنا بنجيب ستيم سيل اوف بلانت اوريجين ونخلق منها جروس فاكتورز ونعبيها ماشي. لكن هو الستيم سيل اللي هيجيبوا منها الجروس فاكتورز دي هي بتاعت مين؟ ده سؤال. وعشان كده عليه ethical concerns كتير. انت هتحقنها لبيشنتس، وهل ده ينفع؟ هل يصح نجيب حاجه مخلقه حيويا من ستيم سيل متاخده من احمد نوح ولا من بيتر ولا من اي ما يطلع اسمه ونحقنها البيشنت تاني؟ ده كلام كبير يعني. لكن دي حاجه. لكن الستيم سيل حقيقة اللي احنا ممكن نستخدمها في العلاج، هو باخدها من العين نفسه، بأعمل تريفاين في البون مارو واسحب بون مارو اسبيريشن، وفي معامل معينة وناس دارسة وعارفة هي بتعمل ايه يقدر يعمل كالتيفيشن للستيم سيلز من البون مارو ده، يقدر يعمل كالتيفيشن يعني. طيب وبعدين يحضرها في المعمل ويجيبها لك كسسبنشن كدكتور،
وتقوم حقنها انت بقى في النسيج اللي انت عايزه. الموضوع ده محتاج دراسات كتير. احنا شخصيا اشتغلنا احيانا على موضوع الستيم سيلز في الانفيرتيليتي، وتحقن في التستيكلز، وهل يجيب نتائج ولا ما يجيبش. والموضوع ستيل اندر ايه، اندر ستادي، هو نيدز مور اند مور. وفي طبعا جماعه كونسيرند جدا بالموضوع، وعالميا الموضوع خد بعض الابعاد وبيقف عند ناس يعني لسه الموضوع تحت الدراسات. وفي بقى اللي هو ايه، ده اللي هو الاستيم سيل الحقيقي يعني. وفي بقى اللي هو الحته اللي قالها الدكتور ياسر او دكتوره بسمه، اللي هو بيقول لك بيحضروها من الدهون. ايوه، يعني انت لما حضرتك بتيجي تعمل فات انجكشن، بتسحب فات من عيان وتعمل الفات ده بتعمله emulsification وبعدين او تحوله لنانو فات. النانو فات ده بيكون في جزء منه خلايا جذعيه او ستيم سيلز، فترجع تحقنها في الفيس، تعمل بيها ريجيفينيشن، تحقنها في السكارز. وعلى فكره النانو فات نتائجه رائعه جدا، رائعه. يعني احنا بنشتغله في عياداتنا ونتائجه فعلا جميله جدا على نقدر نقول ايه الميد تيرم فيوتشر واللونج تيرم فيوتشر يعني. دي نتائج ممتازه جدا. وفي ناس بتحقنه بعد الهير ترانسبلانتيشن وقبل الهير ترانسبلانتيشن، وستيل كمان ماتر اوف ستاديز يعني، لكن اكيد بيجيب نتائج. فده تفنيد الستيم سيلز يعني. نرجع تاني للرسمه دي اللي كانت في بارت 1. وقلنا احنا بنحقن في العياده يا اما دراج يا اما فاكسين يا اما كوزموتيك ايد. الدراجز اتكلمنا على الاستيرويدز والميزوتريكسيت، واتكلمنا على البليومايسين، الفايف فلوريوراسيل، الصوديوم ستيفوجلوكانيت ورد ذكره اثناء الدسكشن، والميزوثيرابي هنعتبره من الدراجز. اتكلمنا على الفاكسين بقى، نتكلم عليه اللي هو هل نحقن MMR، هل نحقن BBD، والكوزموتيك ايد ده مش السكوب بتاعه. الاميونوثيرابي بقى كفكره مهم جدا وبنستخدمه في العيادات كل يوم. كل يوم في الحقيقه بنعمل الاميونوثيرابي ده. فكرته ان انت بتعمل ماونتنج للديلايد تايب هايبر سنسيتيفيتي رياكشن ان يور بودي، فبتأوجمنت الاميونولوجيكال رياكشن، فبالتالي ممكن تقضي على الوورت او تقضي على الفيروس وتعمل نجاح علاجي. دي فكرته. طيب احنا بنحقن هنا بقى الام ام ار والبي بي دي والكانديدا انتيجين، دول اللي احنا نحقنهم اوف ديلي براكتس كل يوم عندنا في العيادات. فلازم تبقى عارف كل واحد يتحقن ازاي، وازاي احقنه، وفين احقنه، وايه النتيجه اللي انا اتوقعها. طيب هنبتدي بالام ام ار. الام ام ار بيجي دايما من معاهد المصل واللقاح، ما بيتباعش في صيدليات، ودايما بيبقى فروزن، يعني دايما بيكون في الفريزر، بيتعان في الفريزر. بيبقى اغلب الشكل لايفولايزد فايل، يعني فايل فيها باودر ومعاها ميه. وقت الحل بتحل الميه ايه وتحطها في الفايل، وبنستخدمه مره واحده، ولو فاض منه حاجه بنرمي الباقي زي ما هكلم حضراتكم عليه دلوقتي. عاده بنحقنه كل اسبوعين، بنحقن من 3 ل 6 سيشنز. النتيجة بتاعته في أغلب أحواله أكثر من رائعة. الام ام ار أنا بعتمد عليه بقالي أكثر من 3 سنوات متواصلة أو يمكن 4. بعد ما فقدت الأمل في الباتشات من البي بي دي اللي بتخش مصر. هو البي بي دي كويس، بس يعني إيه، ما اعرفش في الفترة الأخيرة ما اعرفش إيه اللي حصل له، هنتكلم عليه طبعا. فالام ام ار فعلا فعلا افكتيف وبيجيب نتائج جميلة جدا. البي بي دي احنا بيجي هو 1 فايل، والفايل ده بيكون ليكويد وبيتعان في الثلاجه، وبنحقن مره كل اسبوع مش كل اسبوعين زي الام ام ار. وهو البي بي دي هو اتس نوت ا فاكسين، هو يعني بروتين بيوريفايد ديريفاتيف، هو مش فاكسين. وبنحقن لحد 12 اسبوع. الكانديدا انتيجين كمان من الحاجات اللي بتجيب نتائج جيده جدا. بنحقنه كل 3 أسابيع، وعادة بنحقن
4 سيشنز خلال الفايل ده بيبقى عمره الافتراضي شهر، وبعد 4 سيشنز ايه عفوا شهر او شهر ونص وبعدين بيبقى ديسكاردد كمان. الام ام ار قدام حضراتكم اهو بيكون فروزن دايما. اكتر صوره دي الصوره دي من عندنا اللي هو البرايوركس ده اللي موجود في مصر. بتحط النص ملي محلول ده هنا، وبعدين بتلاقي النت ريزلت بتاعك في سرنجة الانسولين بالظبط 60 وحدة دولية او 0.6. يعني انت بقى ما اعرفش ازاي البودر لما بينضاف على المية بتلاقي المجموع كله 0.6. طيب بنستخدمه مرة بقى هتحقن العيان، ولو فاض نقطة ولا حاجة بترميها في السيفتي بوكس، لأن ده لايف اتنيويتد فاكسين لا يتعان منه حبة ولا خلاص أنت عملت له ريكونستيتيوشن استخدمه بقى. طيب بنحقنه ازاي؟ انت بتحقن في كل ليجن كبير من الورتس طبعا 0.1، بتختار اكبر ليجنز، اكبر 4 ليجنز مثلا وتحقن 0.4. كل الاستادز اللي اتعملت بيتكلموا على 0.4 معرفش ليه، لكن انا شخصيا بحقن ال 0.6 كله، لكن according to studies 0.4. وطبعا الازازه اللي قدامكم دي هي سنجل يوز، لكن في حالات كتير جدا بتبقى ما عرفوش يجيبوه وبيضطروا يروحوا الوحدة الصحية عشان يجيبوه. فطبعا الحكيمة هناك بتشخط فيهم وامشي من هنا يا ابني وما بنديش حاجة واصلوا دكاترة الجلدية دول اتهبلوا وحقن ايه اللي عايزينها واحنا هنا الحكومة، والكلام ده بنسمعه يعني. فانت لازم تبقى فاهم الحكومة بتشتغل ازاي والممرضة دي بتشتغل ازاي عشان تعرف تعامل. طيب الممرضة ما معهاش البرايوركس الصغنن ده اللي هو المونودوز ده، المونودوز ده معاها مش موجود، هي بيجي لها الفايلز الكبير اللي هو بيدي كام؟ بيدي يا سيدي في 5 سنتي، يعني بتريكونستيتيوت الفايل الكبير ب5 سنتي محلول استرايل ووتر. فبالتالي ال5 سنتي دول هيدوا كام جرعة؟ 10 أفراد أو 10 جرعات، 10 دوزز. فبالتالي هي بتفتح الفايل ده وبتعبيه في يوم معين للتطعيم، في يوم معين للتطعيم. عادة المراكز الصحية بتختار يوم في كل منطقة، مثلا تقول لك احنا يوم الثلاث بنطعم العيال او يوم الاحد او يوم كده، علشان يجمعوا الاطفال ويفتحوا اقل عدد من الفايلز. ما هو الفايل لو اتفتح وجالي طفل واحد خلاص هياخد جرعة والتسع جرعات هتترمي. فبالتالي الفكر الصح ان هم بيجمعوا البيشنتس او الاطفال اللي هيطعموا بالام ام ار دول في يوم واحد اللي هو يوم في الاسبوع ويبتدوا يفتحوا الفايلز. فانت لو عندك بيشنت، نصيحتي ليك يعني لو عندك بيشنت انت تخليه يروح في اليوم ده ويستنى اخر الطابور، يستنى اخر الطابور. وبعدين الحكيمة بتفتح مثلا فايل فيه 10 خلصوا على 10 أطفال، بعدين بتفتح فايل تاني. صعب قوي يجي لها 30 طفل فتفتح 3 فايلات، صعب قوي. هيجي لها مثلا 25 طفل فتفتح 3 فايلات برضو، بس الفايل التالت هيتفضل فيه ايه؟ كمية. فهي كده كده اوريدي بترميه في آخر جدول التطعيم، خلاص خلصنا آخر طفل هنرميه، فبدل ما ترميه مريضك ياخده. بس ياخده ازاي؟ يكون مجهز كولمان في تلج او ايس تانك، ياخد الفايل ده يحطه فيه ويطلع يجري على عياده دكتور الجلديه اللي جنبه، والدكتور يحقنه زي ما شرحت لحضراتكم. طبعا مش هيحقن اللي فاضل كله، هياخد منهم جرعه واحده اللي هي 0.5 ملي ويبدا يوزعها على الليجنز او يحقنها انتراديرمال وخلاص. خلاص. دي فكرة ال MMR، رجاء تفهموه وتعرفوا تمارسوه. احنا شرحنا بالعربي وبالإنجليزي وبالبلدي علشان الناس تمارس صح، الهدف ان الناس تمارس صح. طيب ال MMR افهم من كده ان هو يعني هو حلو خالص ملوش مشاكل؟ لا، خلي بالك، هو فاكسين يا حبيبي، هو لايف اتنيويتد، فممكن يحصل فيك زي ما العيل الصغير بيحصل فيه لما مامته تطعمه. يعني مكان عفوا بعد التطعيم ممكن يجي له ميسلز لايك راش.
يعني خلي بالك ده بعد اسبوع. طيب بعد اسبوعين ل3 ممكن يحصل له مامس لايك إلنس، ما انت حقنه MMR، ميسلز مامس روبيلا. بعد اسبوعين ل3 اسابيع ممكن يجي له الروبيلا ولا بتاع اللي هو بينفول وستيف جوينتس. اذا انت عشان كده بنستنى في الحقنه بين الحقنه والتانيه اسبوعين او 3 احيانا، وتتابع العيان تديله كفر نت. كفر نت يعني ايه؟ يعني انت عملت البروسيدر بتاع المريض بتاعك، لازم تفهمه بعد ما المريض هيديسباتش او هيجي يمشي، قول له بص لو سخنت وبعرفني، لو حصل لك اي طفح جلدي ابقى اكتب في الملاحظات او بعرفني او انا شخصيا عمري ما شفت للMMR المشاكل دي، لكن هو ممكن يحصل، ممكن عيان يحصل له ده، فتذكر يعني. هو لو حصل له حاجه انت مش هتعمل له حاجه، بس تسجل في الملاحظات او تعرف ان الايه الاخ ده ممكن يبقى مناعته ضعيفه ولا حاجه، او يعني كل ده اوف ايه ثيوريتيكال سايد افكت وارد انه يحصل يعني. ده فيما يخص الMMR. الخلاصه بقى في الBBD، هي بتيجي من معهد المصل واللقاح ليكويد، مش لايفولايزد وانت هتحلها، هي ليكويد جاهزه وبتتحط في الثلاجه مش في الفريزر، صالحه للاستخدام لمده 30 يوم. خلي بالك من اللايت، هي فوتو لابايل، يعني لازم لو هي جايه في بتاعه بيضه تحطها في العلبه او تحط عليها بلاستر علشان تحميها من اللايت. بنحقن المريض 0.1 في الفور ارم هنا، وتعلم بالقلم الجاف حواليها علشان لما يجي لك بعد 3 ايام تشوف الرياكشن، هل هو بوزيتيف تيوبركلين تيست بوزيتيف ولا نيجاتيف. وبناء عليه ممارسة الBBD مختلفة تماما عن الMMR. الMMR انت ملوش سكين بريك تيست، انت بتحقن وبتمشي المريض وما بتشوفوش الا بعد اسبوعين تحقنه تاني. الBBD لا، الBBD احنا بنعمل حاجة اسمها المانتو تيست. المانتو تيست ده بناخد 0.1 10 وحدات على سرنجة الانسولين ونحقنه في الفور ارم ونشوفه بعد 72 ساعة. طب ليه؟ علشان نشوف الرياكشن، هل هو بوزيتيف رياكشن ولا لا. يعني ايه بوزيتيف رياكشن؟ يعني حصل انديوريشن اكتر من 10 مللي، الدايمتر بتاعه اكتر من 1 سم، يعني حصل الانديوريشن ده، يبقى ده بوزيتيف. بوزيتيف يعني ايه؟ يعني العيان ده يا اما اخد TB قبل كده في حياته، يا اما اخد سب كلينيكال انفكشن، يا اما اخد الBCG فاكسين اللي المفروض كلنا كمصريين اخدناه لان هو اوبليجاتوري علينا. طيب طلع نيجاتيف؟ لا، طلع نيجاتيف يبقى ما فيش تفاعل مع الBBD، يبقى ما تحقنش تاني الBBD، يبقى انت كأنك بتحقن ميه. ما هو احنا اتفقنا ان انت بتحقن الحاجات دي علشان تاوجمونت الديلايد تايب هايبر سنسيتيفيتي او السكن، او عفوا الهايبر سنسيتيفيتي تايب 4 رياكشن. فانت ما فيش، في هنا حاله انرجي، ما فيش تفاعل مع اللي انت بتحقنه، فما تكملش. فالBBD بتحقنه وتشوفه بعد 3 ايام، لقيته بوزيتيف مشيه وقول له تعالى لي بقى في نهايه الاسبوع، وتحقنه مره كل اسبوع. مفهومه دي؟ طب لو طلع نيجاتيف هتتصرف ازاي مع العيان؟ ما هو انت لازم تتصرف معاه. حد عارف؟ لو حد عارف يقول، علشان الحتة دي ما حدش عارف، يعني ما اعرفش، بس فيها ناس كتير بتبقى واقعة منهم. يا جماعة ما حدش بيكتب ليه على الشات؟ نغير الفاكسين؟ لا، انا دلوقتي عندي هيلث ايشو الاول، مش نغير الفاكسين. يعني مش بلاها نادية خد سوسو، لا، هو انت حضرتك هتعمل له ايه؟ هو طلع نيجاتيف. في حد هنا كاتب دينا قالت ياخد الفاكسين الBCG. طب على طول كده برضه هو فكر مظبوط. يبقى العيان ده ايوه. وامنيه سمير بدات تقول كلام جميل اهو، اساله هو اتولد فين. ما جايز الراجل ده يكون مولود في انجلترا مثلا، ما بياخدوش الBCG هناك على فكره، اوبليجاتوري للاطفال، وجي يكمل حياته في مصر. ممكن يبقى اميونو كومبرومايزد، صح. ممكن فولس نيجاتيف، صح.
يبقى نختزل بقى الكلام ده كله ونبلوره. العيان جه لقيته بوزيتيف، حضرتك هتجيلي اخر الاسبوع عشان احقنك تاني وتالت ورابع هي لحد 12 حقنه مع حضرتك. ده بالنسبه للبي بي دي. طيب عفوا، ده بالنسبه لو بوزيتيف. لو نيجاتيف هرجع احقنه تاني 0.3 ويفضل من فيال تاني. هتحط الاحتمال ان الفيال اللي معاك ده اصلا بايظ برضه. تمام. ما هو انت هنا في احتمالات، يا اما الفيال بايظ، يا اما العيان اميونو كومبرومايزد، يا اما العيان نايف. نايف يعني ايه؟ يعني لا شاف بي سي جي فاكسين ولا شاف انفكشن ولا حتى سب كلينيكال انفكشن. فانت هتقوم حقنه 0.3، جايز مناعته هي اللي ضعيفه سن او ما بتتفاعلش مع الستاندرد 0.1. لو لقيته جاب رياكشن مع ال 0.3 خلاص يبقى يو كونسيدر هيم بوزيتيف وتحقنه كل مره 0.3 مش 0.1. خلاص، ده احتمال. طيب حقنته 0.3 وما جابش، بس خلاص يبقى العيان ده هتحوله لمتخصص بالمونولوجي، راجل بقى بتاع بالمونولوجي ده، او بالمونولوجيست، او راجل بتاع صدر. قول له بص اصل انا عندي عيان بقى عايز احقنه البتاع ده ولقيته نيجاتيف. طب اشمعنى بتاع الصدر يعني؟ اول حاجه العيان ده ممكن يبقى عنده حاجه اسمها انرجي يعني loss of hypersensitivity type 4 reaction. يعني في بعض الامراض بتعمل الانرجي ستيت في جسمنا، وعلى راسها الساركويدوزس على فكره. واشهر مكان يبقى فيه ساركويدوزس حتى ساتل مش باين قوي هو فين، هو اللنج. فبتاع الرئه ياخد باله، يفحصه بقى ويعمل له شيست اكس راي. والشيست اكس راي دي على فكره الانتربريتيشن بتاعها صعب جدا، ويعني مش سهله العمليه. يقول لي بقى هو عنده ساركويدوزس ولا يكون عنده ميلياري تي بي وانا مش واخد بالي، والله اعلم. طيب لو العيان بقى نايف، يعني جاي من انجلترا وجاي بشوكه كده، حضرتك هتديله البي سي جي علشان تترن هيم سيرو بوزيتيف. وفي خلال من شهرين لثلاث شهور بيبقى بوزيتيف. واحيانا البي سي جي هنا بيبقى بروتكتيف علشان هو قاعد في مصر فممكن ياخد تي بي، وفي نفس الوقت بتبقى كمان ايه، كيوراتيف. هو لو خد البي سي جي هتلاقي الورتس اللي عنده كمان اتحسنت. طب ما اتحسنتش هترجع تحقنه بي بي دي وهيرياكت مع البي بي دي بعد شهرين او ثلاث شهور. مهم الكلام ده. فدي اختصارا للموضوع ان هو لازم يبقى ريفريجريتد، ما بنحطوش في الفريزر بيبوظ. لو اتحط في الفريزر بيبوظ. وخليه بعيد عن الإضاءة وبيقعد 30 يوم. في الحقيقة أنا يعني ساعات بنصدم في إيه، إن أنت بتقعد تدور في الكتب وبتاع وبتلاقي العلبة الدواء مكتوب عليها كل حاجة. يعني أنا صورت العلبة دي من فوق ثلاجة عيادتي، مكتوب عليها كل اللي إحنا قلناه. مكتوب إنه ستور ات 2 أو 8 سيليزيوس يعني في الثلاجة. دونت فريز، هو كاتب كده بروتكت فروم لايت، ويعني مزود كمان كيب اوت اوف ايه اوف ريتش اوف تشيلدرن. يعني في الحقيقه المعلومات قيمه جدا مكتوبه على العلبه نفسها. ومكتوب المانتو تيست، التوبركلين بي بي دي مانتو تيست. يعني هي العلبه بتيجي بهذا الشكل الجميل. الغريب ان العلبه بتيجي بيضه، مع ان هي المفروض تبقى بني. بس يمكن خلوها بيضه عشان تعرف فيها جواها ولا خلصت. يمكن المصنع فكره كده يعني. بس هي زي ما اتفقنا فوتو لايف. لحد كده انا خلصت الاميونوثيرابي. في اي اسئله؟ انا هنا ملاحظ في ناس بتسال اهو. دكتوره بسمه بتقول لو هو سلبي هيكون اميونو كومبرومايزد او فولس نيجاتيف انجكشن اوف اني فاكسين از امبورتنت. مش فاهم حاجه. يعني بص، لا هو البي بي دي بالذات له خصوصيه شويه علشان احنا في بلد انديميك فيها تي بي. فانت عشان تلاقي عيان بي بي دي نيجاتيف ده ما يفلتش منك، ما يفلتش منك. يعني علشان سيبك من هتعالجه ازاي كبتاع جلد، انت هنا مش بتاع جلد، انت هنا ممثل لوزارة الصحة. عيان اتحقن بي بي دي وطلع نيجاتيف اللي هو ازاي؟ تمام. طب ما انت يا واخد البي سي جي في بلدنا، يا اكيد خدت سب كلينيكال انفكشن، يا جالك تي بي وانت خفيت يعني.
هتبقى حاجه من 3، لكن تطلع نيجاتيف ده صعبه شويه. انت بتحقني انتراديرمال ولا بحقن في الورت؟ بصي، الام ام ار احقنه في الورت، البي بي دي احقنه في الورت، الكانتيدا انتيجين احقنه في الورت. يعني احقن في الورت احسن. احسن، انت من هدفك تاوجمنت ال الاميونولوجيكال رياكشن في البيجست ليجن. طيب العيان مش قادر ان انا احقنه في الورت، او عنده بيجي له فازو فيجال اتاك ولا بتاع، احقنه بقى في الديرمس مش مشكله، في اي حته، في الفور ارم، في الثاي، في اي مكان احقنه ما عندناش مشكله. بس ان قدرت تحقنه في البيج وورت يبقى احسن. معايا كده؟ دي نمره واحد. نمره اتنين، البي بي دي الوحيد اللي اول مره بس احقنه في الفور ارم هنا عشان تشوف الرياكشن والانديوريشن اللي هو اكتر من 10 ملم. خلاص. لو الفاكسين مش افكتيف ممكن نقلب لحاجه تانية. يعني عملت البي بي دي وما جابش معاك، والعيان ستيل سيمتوماتايزنج وعنده مشكله، جرب الام ام ار طبعا. آه، بس ما في بروتوكول. هل الحقن مهم؟ طبعا الحقن مهم. الدكتوره بسمه في ايه؟ احنا بنحقن الاميونوثيرابي ده تقريبا كل يوم. في اي حالات ديسيمينيتد فيروكوزس احقن. يعني عارف يعني ايه ديسيمينيتد فيروكوزس؟ يعني عنده كذا ورط في كذا منطقه جغرافيه في جسمه، عنده مثلا في وشه وفي ايديه وفي رجليه، ده ديسيمينيتد. احقن. احقن. خلاص. لو هتغير لفاكسين تاني، لا، خلص البروتوكول. يعني البي بي دي مثلا مش هتنقل من البي بي دي لحاجه زي الام ام ار لما تحقن مثلا 6 ويكس على الاقل. ما لقيتش ريسبونس، ساعات بنكمل 12 ويكس كمان، 3 شهور، وبعدين تحقن الام ام ار. لكن مش من اول حقنتين هحقن ام ام ار. خلاص. او كانديدا انتيجين. وبنحقن في الجينيتال ووردز ليه لا؟ انت هو يطبق على الوردز عموما، سواء كومن وورد، disseminated فيروكوزز، فيروكا بلانا، بنحقن. البلان وورد في الفيس لا، ما تحقنش علشان الاميونولوجيكال رياكشن ما يعملكش مشكله كوزموتيكالي. احقن بقى في الفور ارم. الكانديدا انتيجين احنا، بصي، هو الصح لو هنتكلم طب مظبوط، الحاجات دي كلها محتاجه سكين تيستنج. لان الام ام ار في ناس بيبقى عندهم هايبر سنسيتيفيتي رياكشن عنيف للايج يوك، وحتى بيبقى في جزء من الام ام ار في حاجه زي كده. والمفروض ان انت بتحقن زي تيستنج علشان تشوف الرياكشن. كمان في البلاد الانديميك من التي بي زي مصر، البي بي دي المفروض كمان ما يتحقنش صراحة. يعني ويقاس بالأرقام الرسمية. يعني الطب بيقول لك إيه؟ احقن 0.1، ولو انديوريشن 10 ملم يعتبر بوزيتيف. الصحيح إن أنت تحقن ولازم الدايمتر يبقى 15 ملم مش 10 في المناطق الانديميك زي مصر. ده الطب بيقول كده على فكرة. الستاندرد 10 ملم. فالرياكشن بيختلف على حسب الريجن، وعلى حسب طبعا البيشنت هايبر سنسيتيفيتي، وفي عوامل لازم تبقى انت فليكسبل، داريان بيها، وفي فليكسبيليتي شويه في الممارسه معاه. الاتوبيك بيشنت طبعا يتحقن. هو ما فيش ما يمنع انك تحقن اتوبيك بيشنت، بالعكس. ده يا سوزان الاتوبيك بيشنت ده هو اصلا عنده جينيتك سسبتابيليتي للوردز بشكل قوي، فعادة هما بيحتاجوا اميونوثيرابي. تمام. فده الايه الشابتر بتاع الاميونوثيرابي. انا هدخل بقى كده. انا خلصت الانتراليجنال ثيرابي ككل. والدكتورة في هواوي نوفا ده، ليش ما نقعدش في السيف سايد ونستخدم الكرايو وكوتري ولوكال كيميكالز؟ لا يا دكتورة، الكلام ده ما يقولوش طبيب محنك ولا طبيب شاطر. ما ينفعش تفقد جزء من العلاج الطبي لمجرد انك خايف من ممارسته.
او ما انتش قده بالعربي، ما احبش اسمعها دي ابدا. زي لما كنت اجي اشرح للناس كيميكال بيلينج ويقول لي لا يا عم ده اصله مشاكله كتير، انا مش هعمل بيلينج للعيان ابدا اعمل له BRB ولا ميزوثيرابي. طبعا كلام مش صحيح. احنا قلنا ان في حالات لازم لها الاميونوثيرابي ده لازم. ما هو انت هتعمل ايه؟ هو عنده خلاص المناعه بتاعته خسرت المعركه، لازم تعمل اوجمنتيشن للاميونولوجيكال ريسبونس. من سن كام ممكن نحقن؟ من سن 6 سنوات تحقن، ما عندكش مشكله تحقن على طول. طيب انا هرجع تاني للموضوع، بس ايه، خلينا نخرج من الجدل ونخليكم تفكروا شويه، وهعرض عليكم حاله كده. الحالة دي أنا لسه شايفها امبارح وجات لي النهاردة، فقلت برضه أحط لكم حتة كلينيكال كده النهاردة يعني. دي 52 years old female complains of allergy و dryness in her face 14 years ago. الست دي جاية لي بالشكل ده بقالها 10 سنوات. جاية حجز طارئ، يعني عندي عادة الحضور في الكلينيك بالحجز المسبق، يعني انك لازم تبقى حاجز الا في الحالات الطارئه. فهي لقيت السكرتارية يا دكتور دي حاله طارئه، ده حساسيه في وشها. طبعا انا مانيش عارف في ايه، طب دخلوها. فدخلت لي بالشكل ده وقالت لي انا عندي حساسيه في وشي وعايزه اتعالج يا دكتور. أه انا اول ما شفتها انا كاحمد نوح شخصت حالتها، لكن احنا هنا بصينا على الحاله بالدرموسكوبي وعملت لك يعني زي ما يقولوا كلوز اب كده على الليجنز اكتر. شايفين هنا التلانجكتيزيا، وفي دكتوره رشا بدات تتكلم ان في تلانجكتيزيا قويه. الدكتوره رانيا قالت لك طب ما هنا تبقى روزيشيا. ده كلام محترم، يعني انت تشوف حاله زي دي هيتبادر الى ذهنك روزيشيا. تمام. وبرضو الدكتوره يسرى روزيشيا. طيب في حد عنده أي إضافات أو أي حاجة، أو هل نفحص العيان ده في حاجة معينة؟ الناس هنا بدأت تفكر شوية، وفي اللي يقول لي ستيرويد، وفي ناس بتقول سكليروديرما. في ناس بدأت تفكر أهو يقول لك سكليروديرما. طيب في الحقيقة بص المنظر المريض ده، منظر الفم بتاعه لا يمكن يبقى طبيعي. كمان شايف اللي بيسأل ويقول لك الدفنس دكتورة مواد، هو ده اللي انا نفسي يعني. وانا سعيد بصراحه بالكلام وبالشات، ان انت يبقى عندك اللاترال ثينكينج. ما تبقاش موحد الاتجاه، ما تبقاش تبص على حاله زي تقول دي روزيشيا وما ترضاش تقوم من على مكتبك تفحص المريض. ما هي روزيشيا هي باينه هي من بعيد، او انت يا ستي بتحطي ستيرويد. وعلى فكره الحاله كانت بتحط ستيرويد فعلا، بس مش ده السبب. مش ده السبب. الحاله بص على الفم. الفم واضح جدا انه خلاص في سكلروز. شوف دي عندها، شوف الشين عندها عامله ازاي، شوف النوز الى حد ما بنشد نوز. المات تلانجكتيزيا دي. اه فهنبص على ايدين المريض. ده مكتبي في الحقيقه، وانا قلت لها طب ما توريني ايدك كده يا حاجه، وبدات اشوف ايديها. فلاحظت في ايديها ايه؟ اولا السكليروزس واضح قوي، يعني في كلو هاند كده شويه او بارشال كلو هاند. البارشال كلو هاند ده من الايه؟ من السكليروزس اللي موجود في السكين. كمان العيان هنا بدأ يبقى شايف لون الجلد مدي على اليوكوديرمك شويه، يعني بدأ يبقى في اليوكوديرما، يعني معناه كان في هنا ايروجنز او تعوير وهيلد وثبت اللون ده. بص هنا على البيتد سكارز اللي موجوده على الصوره في الناحيه الشمال. الدايجنوزس و want more clues. لحد المنظر ده هتقولوا ايه في الحالة دي؟ وايه النكست ستيب اللي تقدر تعملها للمريض ده؟
يعني ايه اللي تقدر تقدمه للمريض ده وانت في العياده حتى؟ انت بصيت على ايده، بصيت على وشه، highly suspecting systemic sclerosis، فايه النكست ستيب بتاع حضرتك؟ check other systems. برافو عليك يا دكتوره رشا، هو ده اللي لازم تعمله كطبيب، انت طبيب. الناس اللي عماله تقول الانتي اس سي اي 70، يا سيدي ماشي، ما احنا هنعمل انفستيجيشنز والله، بس انت طبيب اسال دكتوره رشا. شوف، ديسفيجيا، برافو عليكي، انا في قمه السعاده. العينه دي انا بسالها، يا حاجه فلانه، يا استاذه فلانه، انت البلع عندك اخباره ايه؟ قالت لي انا ما بعرفش ابلع خالص، ما بعرفش اكل، وعشان كده وزني نزل، وعشان كده وزني نزل. وهي بتتكلم معايا كل شويه تعمل العيان عنده شويه كف. فكف ده يعني ايه؟ يعني لانج فايبروزس، وش كده على طول. فتخيلوا انا عندي السماعه بتاعتي من ايام ما كنت بعمل الام ار سي بي، ومدرب، انا بحب، انا غاوي انا الحكايه دي. السماعه بتاعتي دي في عيادتي حتى الان. طلع سماعتك وحطها على البيز اوف ذا لانج من ورا واسمع. هتسمع انسبيراتوري كريبيتيشنز، يعني العين وهو بياخد نفس كده هتسمع كريبيتيشنز. دي مش محتاجه اخصائي صدريه، انت راجل، انت راجل طبيب، هتسمعها عشان تعرف الدنيا رايحه فين، وهل انت صح في تشخيصك الاكلينيكي ولا انت غلط، ولا انت بتهيأ لك ولا ايه. يعني لازم تمشي تشوف بس الدنيا ماشيه ازاي. فحطيت السماعه وانا صورت اهو. الست كان عندها للاسف ليت انسبيراتوري كريبيتيشنز، اللي هو ماشيه شويه مع الانترستيشيال لانج فايبروزس، زي ما دكتوره رشا كاتبه. الست دي خست جدا، فهل يا ترى خست بسبب الديسفيجيا ولا بسبب المال ابزوربشن، بسبب ان البريستاليسز في الجي اي تي عندها واقفه، فالعيانه بدا يحصل لها سوبر بكتيريال انفكشن في الانتستين، وبعدين دايريا، وبعدين وكل ده هينعكس على المال ابزوربشن لاحقا، فالعيانه خست جدا. طيب، والسبب الثاني للخسسان، اوعى تنسى ان السكليروديرما والسيستميك سكليروزس ممكن يبقى تحتها كمان اندرلاين كانسر. مش بس الدرماتومايوسايتس، على فكره السيستميك سكليروزس في من 4%، وفي بعض الاستاديز اللي بتقول up to 10% of cases ممكن يبقى فيه underlying malignancy. تخيل. يبقى انت لازم تسأل العيان انت كمان وزنك وضعه عامل ايه. بعدين ترش بقى مع التحاليل. طيب هتعمل ايه في التحاليل؟ قمت انا طالب لها ببساطه كده سي بي سي واي ان اي، وطالب لها كمان الانتي اس سي اي 70، وطلبت لها الانتي سنترومير. الاي ان اي طلع بوزيتيف، بس التتر بتاعه مش عالي زي ما انتم شايفين، وطلع فيه نيوكليار باترن. والسي بي سي طلعت انيميا، والاي اس ار كان عالي جدا في الحاله دي فوق ال 100. انا ما لحقتش احط باقي ال الانفستيجيشنز يعني. والانتي سنترومير على ما اذكر كان بوزيتيف، والانتي اس سي اي طلع نيجاتيف. وده يعني انت تبقى سعيد بالنتيجه دي ولا وضعك ايه؟ طبعا تبقى سعيد، لان الانتي اس سي اي ده لو بوزيتيف يبقى بينديكيت السيستميك، البروجريسيف سيستميك سكليروزس. لكن الانتي سنترومير يقول لك لا، ده ممكن يبقى كريست سندروم، زي ما الدكتور احمد كده ايه كاتب، يعني على قد رينو وكالسينوزس واسوفجيل ديسموتيليتي والتلانجكتيزيا، وشكرا على كده. وبالتالي الحاله تقعد 10 سنين و20 سنه، وربنا يكتب لها طول العمر ويقدرنا ان احنا نبايباس الموقف ده. لكن لو طلع الانتي اس سي اي 70 بوزيتيف، يبقى الحاله ايه؟ قول عليها يا رحمن يا رحيم، انت بتتكلم في سنه او سنتين وهتموت من الايه، من ريسبيراتوري فيلير، او الكاردياك هارت بلوك، او النفروجينيك توكسيستي اللي بتحصل مع المرض ده. بيحصل رينال فيلير، وبيحصل على ما اذكر مالجنانت هايبرتنشن وحاجات كده، والعيان يعني بيضاي. لكن هنا احنا قدام حاله كريست اللي هي يعني الى حد ما of favorable prognosis.
طيب الحالة دي أنا دوري كجلدية لحد فين، ودور الروماتولوجيست لحد فين، وإيه النكست ستيب اللي بعد كده. الحالة دي المفروض يبقى فيها مالتي ديسيبلينري تيم ابروتش، 3 هيشتركوا في علاج، 3 اهو 3. حضرتك هتكتب علاج، والروماتولوجيست هيعمل فيزيوثيرابي ويشتغل بالفيزيوثيرابي، والانترنال ميديسين كمان يكون مع حضرتك. طيب هندي علاجات لايه؟ انا كبتاع جلد هدي للرينو وللسكارز اللي عنده، دي شغلتي انا بتاع ايه؟ بتاع جلديه. طيب هديله ايه للرينو في الحاله دي، في حاله الحاجه ناديه دي؟ تمام. هندي ايه؟ او انا كتبت لك، كان نفسي اصور لكم العلاج اللي انا كتبته بس ما كانش في وقت. هل هندي نايفيدبين في الحاله زي دي؟ هل هندي فيراباميل كالسيوم شانل بلوكرز؟ لا يا دكتور احمد، لا يا دكتور احمد، ده النايفيدبين يا دكتور احمد والكالسيوم شانل بلوكر بتعمل ايه في الاسوفيجيال ديسموتيليتي؟ بتقللها. طب هو العين ده ناقص؟ ما انا كده عملت لك ليدنج كويشن علشان ايه؟ اوقعك في الايه؟ في الخي، ما يتكتبش. هو الرينو انت بتعالجها بالكالسيوم شانل بلوكر، لكن ده عيان عنده اسوفيجيال ديسموتيليتي، والكالسيوم شانل بلوكر بيبقى لها انهبيتوري افكت على الايه؟ البريستاليسيس او الاسوفيجيال موتيليتي عموما، فمش هيبقى ده للدراج اوف تشويس هنا. هتدي ايه؟ بنتوكسيفيلين ماشي، بس يعني ضعيف شويه. ندي ايه كمان؟ ادي السلدنافيل يا اخي، ادي السلدنافيل. العيال ده انا اديت لها سلدنافيل، خلاص. هتاخد سلدنافيل 25 مللي جرام بير داي وانس ات نايت على امتي ستومك، خلاص. ده كان التشويس بتاعي. تاني حاجة بتبدأ تدي لها حاجات بقى بي واكس، وحاجات عليها ميكشر ما بين بي واكس على بانسينول علشان ايديها والجروح اللي في ايديها، ونعلمها الجود هاند كير، ونعلمها انها لازم تلبس جلافز، ومش علشان درجة الحرارة ورينو، لا ده عشان كمان البروتكشن. ولو بنتها الكبيرة تقدر تساعدها في شغل البيت، بتعمل ريهابيليتيشن وتعمل كفرج نت للعيان وتفهمه مرضه. انت سكليروتيك سكين يا عم الحاج، لو اتعورت التئام الجرح صعب، ولو اتعورت في احتمال للبتر، فبالتالي ايدك دي تحافظ عليها. مش جايز هي ست خياطة وبتحب تخيط لعيالها تيجي الإبرة تعملها، لازم تفهمها مرضها، فبالتالي تتجنب السيء اللي ممكن يحدث لا قدر الله. يبقى دورك انت تفهمها مرضها، وتدي لها الريسباتيو عفوا تدي لها السلدنافيل اللي هو 25 مللي جرام او 20 مللي جرام once per day at night on empty stomach، والبروتكتيف كريمز، وتدي لها التحاليل بتاعتها، وتكتب جواب بتشخيص حضرتك للسيد الزميل الروماتولوجيست وللسيد الزميل الانترنال ميديسن، علشان هم هيعملوا الخطوة التانية، بس انت لازم تبقى فاهمها. ولو انت يعني حابب تدل العين عليها دلوا عليها. ايه بقى الخطوه الثانيه اللي هم هيعملوها؟ الانتي مالاريالز ممكن تتكتب لو العيان عنده فوتو سنسيتيفيتي او عنده نون سبيسيفيك اريثيمز، ممكن تزودها يا دكتور صالح. لكن ايه الخطوه الثانيه اللي العيان هيعملها؟ انت نسيت ان العيان بينت وعنده ديسنيا، يبقى هيعمل ايه؟ وش كده سي تي، ايوه كده، هيعمل هاي ريزوليوشن سي تي على الصدر بتاعه. طب ولما يعمل الهاي ريزوليوشن سي تي ده هتفيدنا بايه؟ هتفيدنا ان هي بتؤكد تشخيص يعني الانترستيشال لانج فايبروزس. طب ما انا عرفتها بالسماعه في العياده، يعني تقريبا هي انترستيشال لانج فايبروزس. برافو عليك يا دكتوره رشا، قالت لك الديجري، ديجري في ايه؟ انت هتشوف هنا بقى الراديولوجيكال انتربريتيشن مهم. هل السي تي، لا مش ديجري اوف افكشن، الباترن بتاع السي تي نفسه، هل السي تي ده هيديك جراوند جلاس ابييرنس ولا هيدي لك هاني كومبينج ابييرنس؟ والجماعه بتوع الراديولوجيست فاهمين الكلام ده. لو هاني كومبينج ابييرنس يبقى ده اند ستيج لانج فايبروزس،
ومفيش انفلتريت ومفيش انفلاميشن والحاله متاخره، فهيعيش على الاكسجين ده. والفيزيوثيرابي الصدر بقى وتمارين النفس والجري والكلام ده. امال لو طلع جراوند جلاس ابيرنس، ازعل ولا افرح؟ يبقى لو السي تي طلع بالريبورت بتاعها ان في جراوند جلاس ابيرنس في البيزل كومبارتمنت اوف بوث لانجز، هو انتوا مش بتوع، مش انتوا مش بتوع تشخيص كورونا مين يا دكتوره دينا؟ احنا بنتكلم يخرب بيت الكورونا بوظت اساسيات الطب، مش ده اللي اقصده. كورونا ايه؟ لا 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 لا، انا اقصد ان الجراوند جلاس ابييرنس ده بيكورليت مع الانفلاماتوري انفلتريت باثولوجيكالي. يبقى ان العيان هنا ستيل في انفلاماتوري انفلتريت في التيشوز، يعني لو اديته سيستميك ستيرويد واديته اميونو سبريسيفز هيتحسن. يبقى لو العيان حولته على السي تي وطلع في جراوند جلاس ابييرنس الى حد كبير، ستيل انت نقدر نقول في الايرلي ستيجز، وتقدر تطول في عمر المريض ده شويه، ربنا يطول في عمرك، ويبقى الادفايز هتبقى هايلي ادفايزبل اوف سيستميك ستيرويد اند ستيرويد سبيرنج دراجز وتبتدي عليهم. لكن لو طلع هوني كومبينج خلاص الانفلاميشن بيرنت اوت وساب لك الفايبروزس زي السيكاتريشيا الالوبيشيا كده في بدايتها ونهايتها. بدايتها لسه في البدايه والانفلاميشن موجود، تلحقه. لكن لو في النهايه وبيرنت اوت وساب لك فايبروزس خلصت بقى، هتعمل له ايه في راسه يعني؟ فبالتالي هو ده الايه يعني، بس تبقى فاهم الدنيا ماشيه ازاي يعني. انتوا فاهمين؟ فالنكست ستيب هتبقى سي تي تشيست، وتستنى الريبورت بتاعها، هل هو جراوند جلاس يعني ستيل في انفلاماتوري رياكشن، يعني العيان ده هياخد ستيرويدز وهياخد ستيرويد سبيرنج ايجنتس، ولا هل هاني كومبينج وده اند ستيج، والى اي حد اللنج مصابه مش كورونا بالمرض بتاعنا ده. ودي كانت حاله كريست سندروم، والحاله دي جات لي اول امبارح والنهارده كانت عندي، فحبيت اشارككم الحاله دي، وان انت دايما يبقى عندك lateral thinking، وما تبقاش مونو دايركشنال كده في التفكير. ادي لنفسك فرصه وبص على عيانك كويس، وربنا يوفقنا جميعا. انا دلوقتي هفتح المايكات، لو في اي سؤال انا معاكم لمده 5 دقائق، لان انا شخصيا خلاص يعني ربنا يديكم ويدونا الصحه يا رب. أي سؤال أي استفسار قبل ما نقفل الويبينار؟ طيب يا دكتورة رندا اسألي. لا، هو الجراوند جلاس ابيرنس يا دكتور صالح هو مش شغلنا، ده شغل الراديولوجيست، بس ساعات بيديك الترم ده بيقول لك انا شايف جراوند جلاس على اساس تفهم انت ان في انفلاماج يعني في الريبورت، لكن احنا مش هنشوف يعني، ده احنا مش راديولوجيست يعني، احنا غلابة يا باشا. فالله يخليكم، اشكركم شكرا جزيلا، وان شاء الله نبقى معاكم الاثنين القادم بقى، بس ربنا ما يوقعناش في فرح جديد ولا حاجه. الانترا ليجنال بنتوستام انا ما عنديش بيها اكسبيرينس، لان احنا ما بنشتغلهاش في مصر قوي، يمكن زمايلنا الاطباء السوريين والليبيين والعراقيين خبره عنا في حقنها، بس في ناس بيحقنوها الساتش زي ما هو في الليجن يعني، بس بيحقن قد ايه، بيحقن كل قد ايه؟ في الحقيقة انا ما عنديش معلومة، لان انا ما مارستش ده قبل كده خالص في مصرنا الحبيبة يعني. آه، ف الله يخليكم الله يخليكم. الميعاد يكون بدري والله يا دكتورة ايمان، انا نفسي، بس انا لسه راجع من العيادة، وحتى انا ما قلعتش هدومي يعني، نفسي انام انا كمان. ان شاء الله نبقى بدري شوية على قد ما نقدر. أشكركم شكرا جزيلا، وإن شاء الله المحاضرة تكون اتسجلت ونرفعها على اليوتيوب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صحيح، قبل ما أنسى في محاضرة بكرة الساعة 10 صباحا بإذن الله، 10 صباحا بكرة الأربعاء،
أنا هتبقى تبع يعني ضمن البرنامج التدريبي في الأزهر عندنا للدراسات العليا، وهتبقى عن الأتوبي. فاللي حابب يحضرها أهلا وسهلا بيه. أنا هحط اللينك على جروب التليجرام إن شاء الله بعد ما أخلص المحاضرة دي. إحنا هنكون الساعة 10 صباحا آه، على اللينك بإذن الله، وأنا هحط اللينك على جروب التليجرام إن أحيانا الله. يعني 10 صباحا هنشرح الأتوبي لمدة ساعة للي حابب يحضر، يعني أهلا وسهلا بيه، ونشوفكم على خير بإذن الله. هي ممكن تتسجل، بس ده من البرنامج التدريبي للأزهر، فأنا مش هقدر أرفعها على القناة بتاعتي، هتبقى ممكن على قناة الأزهر إذا اتسجلت واتسجلت بشكل جيد يعني. لينك التليجرام أنا مش بعرف أحطه، لو حد من الزملاء قبل ما أقفل البروجرام يحطه على الشات للناس يعني. اللينك لينك التليجرام، ومن خلال لينك التليجرام احنا بنتواصل مع بعض، وبحط لينكات المحاضرات على طول. ممكن تعملي سيرش دكتور نوح ديرما للتليجرام يعني، علشان لو اللينك ما جاش. وأشكركم شكرا جزيلا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.